رد بالك تخاف، رد بالك تحس بالخوف ولا توري خوفك. عيش بنتي، رد بالك تخاف، رد بالك نبه عليك، رد بالك تخاف. عيش ولدي، متخافش عادة، كبير انت قوي. زعما هو فما bouton هكا كي ننزلوا عليها ça y est ما عادش نخافوا، ولا صغارنا ما عادش يخافوا؟ زعما juste هو يقول روحه انا ça y est ما عادش نخاف، و réellement حقيقة هو ça y est تمسح الخوف. مش فما خدمة تتخدم، فما un mécanisme، فما حفرة نبداو نحفرو فيها ونبداو نرمو فيها، خدمة كبيرة، chantier يتحل باش نتعلمو نجيريو الخوف نتاعنا، باش نتعلمو نتحكمو فيه، باش نتعلمو نوظفوه لصالح. هل انه الخوف في حد ذاته ديما مضر، ديما خايب، ما عنده حتى حاجة باهية؟ زعما هذا وأكثر تشوفوه مع بعضنا في webinaire، في ندوة أونلاين حضرناها لكم أنا وصديقتي منى جوبير، مش تكون من أروع ما كان، وخاصة اللي هي ندوة أونلاين وخفيفة و gratuite.